السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ تنتمنى الفيديو ديال اليوم تلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم هو كما تشوفوا مقبلات تنديروهم بالدنجال وبالكفته وفرomاج، تيجيو زويونين بزاف. تتبدلوا شويه من الطريقه التقليديه اللي تنديروا بالدنجال، سواء مقلي سواء زعلوك. هاد الطريقه هذه تتجي زوينه بزاف. تقدري تحطيهم بحال هكا في الطبيصلات منفردين كمقبله، تتجي زوينه بزاف. هانتوما كما تشوفوا انا خدمت الدنجال صغيور وعمرته، تيجي زوين بزاف. دونك ما نطولش عليكم، ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. قبل ما نمشيو تنقول لكم البنات اللي مازال ما دخلتش عندي مرحبا بها، دخل عندي القناه، راه ان شاء الله غادي يعجبوها الوصفات وان شاء الله غادي تستافد معنا. البنات اللي دخلتوا مرحبا بكم، شكرا بزاف على الدعم وعلى لي ميساج. دونك ما نطولوش، ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. بالنسبه للدنجال اللي خدمت به هو هذا، من الاحسن يكون هذا الصغيور. الدنجال الصغير تيجي مزيون، تيجي زوين في التعمار. كان كبير حتى هو راه ما كاينش مشكل، لقيتو صغير ولا موين تقدروا تخدموا به. دونك انا غادي ناخذ الدنجال الكميه اللي بغيتو، شحال ما عندكم. انا غسلته وقطعت له هذا الراس هذا ديالو، قسمته على جوج وغادي نديرو باش يفور. ما ديروا لا ملح لا حتى شي حاجه، حيت من بعد عاد غادي يتعطر باش ما يجيناش مالح بزاف. غادي نديه باش يتفور، وفاش يتفور نعاودو نتلاقاو ان شاء الله. دونك ها هو الدنجال ديالنا من بعد ما تفور لينا. داك الوقت اللي كان تيتفور فيه انا شديت شويه ديال الكفته، ها هي، وشحرتها. ها هي كفيته وشحره. وغادي نحتاجو عاوتاني فرomاج محكوك، ديروا النوع اللي بغيتو. وغادي نحتاجو، هو عندي هنايا ربيع، الابزار، الملحه، الخرقوم، الكمون. هذه العطريه اللي تندير فيه. دونك انا نوريكم الطريقه كيفاش تنشدو الدنجال هكا، اي وحده بحال هكا يا تنشدوها وتنخويو ليها هذا القلب ديالها. تنخويوها وتنلوحوه تما مع الكفته، تنديروه مع الكفته هكا. تنخويها مزيان، تنخليو غير الجليده هي اللي تتبقى لينا. هذا الوسطاني كله تنحيدوه بحال هكا بهذه الطريقه. عاوتاني تنمشيو وحده اخرى حتى هي نفس الشيء، تنحيدو هذا الوسط هذا كامل، تنقلعوه حتى هي تنخليو فيها غير الجليده. بحال هكا تتخليو غير الجليده بحال هكا. عاوتاني هاد الصغيورين داكشي قلت لكم ديروا الصغار، حيت الصغيورين تيجيو ساهلين فاش تحيديهم، تيكونوا رطيطبين احسن من الكبار. عاوتاني الصغيره حتى هي غادي نخويها بهذه الطريقه هذه. ها هي تبان لكم مزيان، غادي نخويوها وتنحيدوا لها هذا القلب هذا ديالها صافي، وحتى هي تنخليو غير الجلده. دونك غادي نبقى بحال هكا، واللي حيدته تنديرو هنايا مع الكفته. غادي نبقى دابا بحال هكا حتى غادي نكملهم كاملين. انا كملت الدنجال ديالي كامل خويته، هاهي بحال هكا. ملي تنخلطو مع الكفته صافي، وغادي ندير فيها نزيد فيها هاد العطريه بالربيع. انا دايره هنايا القياس اللي غادي يكفاني صافي. غادي نرجعهم للفوق العافيه، غير واحد شويه، واحد دقيقه ولا جوج دقائق غير باش ينسجموا مع بعضياتهم. انا تنخلطهم هنايا حيت صافي الكفته عندي ديجا طايبه. انا طيبتها، عزت ليها الدنجال لان الكفته طايبه، الدنجال حتى هو مفور مزيان. دونك غادي نرجعهم غير واحد شويه، تقدروا غير بحال هكا ديروهم. انا غادي نرجعهم شويه، انا مولفه نرجعهم شويه، واحد شويه باش هاد العطريه تدخل فيهم مزيان والربيع. كما قلت لكم واحد جوج دقائق هكاك صافي باش نبداو نعمروا الدنجال ديالنا. انا غادي نمشي نديرهم شويه، هو راه فيهم الزيت ما كاين لاش نحتاج، ونعاودو نرجعو. دونك ها هو الدنجال ديالنا، انا غادي نعمرو بحال هكا.
تيجي تنجل بهذه الطريقه، تيجي زويون بزاف، وتتبدلي شويه من انك ديما دايره يا اما زعلوك يا اما مقلي. هذه طريقه جديده وتتجي بنينه، تيجي زعما انا ديما تنديرها تيجي مزيون بزاف. تقدري تديريه في المول ديال الفران وديري عليه لاصوص بيشاميل وديري كاغراتان حتى هي تجي زوينه. انا بالنسبه لي غادي نديرها كمقبله بحال هكا، نديرو عليه الفخوماج من الفوق صافي، وتندخلوه للفران ديالنا، تتشعلوا له غير من الفوق حيت كلشي طايب، خاص غير الفخوماج يذوب صافي. بحال هكا انا غادي نكمل، غادي ندير الفخوماج من الفوق بحال هكا، فخوماج حمر ولا اي حاجه، شوفوا نتوما شنو تيعجبكم شنو تستعملوا. بحال هكا من الفوق صافي. غادي نكمل هاد الكميه كامله اللي عندي وغادي ندخلها للفران، نخرجوا نتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي. ها هو الدنجال ديالنا من بعد ما خرجناه، نتوما كما تشوفوا هو دابا هاد الفخوماج، هاد الجنيبات تيشدوا راسهم حيت في الاول تيكونوا مرخيين فاش نحيدوا ليهم هذيك الحشوه ديالهم. هما كما تشوفوا ها هما تتهز فاسيلمون، هي جا مع راسها من هنايا من الجنيبات، ما تتحل ما حتى شي حاجه. هما تتجي مقبله زوينه زوينه بزاف. هما كما تشوفوا شتي تهزوا زعما فاسيلمون، ما تيتحلوا ما حتى شي حاجه. ها نتوما كما تشوفوا تجي مقبله غزاله، غير جربوها راه حتى اللي ما عندوش مع الدنجال غادي تعجبو بزاف، راها زوينه بزاف. دونك تنتمنى تكون عجباتكم الفيديو ديال اليوم، تنتمنى تكونوا استفدتوا منها، وتنقول لكم الى عجباتكم ديروا لي جيم، وإلا مازال ما مشتركين اشتركوا عندي في القناه. مرحبا بكم ونتلاقاو الفيديو الجايه ان شاء الله.